بزاف تاع المغرب، ودخلت الكاسه تاع المغرب يا اللي قلت لكم عليها، كاسه مغربية حره 100%، شابه بالبزاف. هذه كاع العام نخدمها، على العام نخدمها. bon هذه ما تقعدليش. المهم جبت quantité، الله يبارك ما شاء الله، راهي دخلت لي quantité. bon اللي خاصها تبعت لي في ال privé. هاي لا صنع المغرب، حاجة شابه بالبزاف. شوفوا كي نقول لكم كاسه كاسه تقلع لكم الذنوب، تقلع الذنوب. مرحبا بكم الشيرات، راهي متوفرة عند Accessoires de Luxe المتواجد في وهران ميلينيوم طريق الدار. اخواتاتي كاسه جديد تاع les pointes تاع المغرب، كيما راكم تشوفوا دخلونا بسم الله ما شاء الله، كاع les couleurs راهم disponibles. كاين ال bleu، ال vert، vert foncé، vert clair، ال beige، كلشي كاع les couleurs راهم كاينين. ودخل لنا د الموديل تاع لويز، كيما راكم تشوفوا الموديل تاع لويز، هذا موديل بزاف شباب. هادو les pointes كاع مخدومين بالشاش تاع المغرب. صاي خواتاتنا، دخل لنا هذا الموديل هذا اللي راكم تشوفوا فيه تاع الريشه. دخل تاني الطرز الفاسي والطرز الرباطي، دخل modèle à carreaux. هادو كاع les modèles راهم disponibles. مرحبا بكم الشيرات، حطيت مرحبا بكم خواتاتنا. زيف حياتي تاني راه حاضر argent. كما تشوفوا رانا دخلنا لكم السلعة تاع المغرب خواتاتنا. هادو les pointes تاع الشاش، هذا الشاش تاع المغرب. bon خواتاتنا دخلنا لكم زيف حياتي، هذا الموديل وهذا الموديل، هذا تاع الكروشي وهذا معمر بتاع السيروم، يقولوا له السيروم. كاين في ال doré وكاين في ال argent، كاين هذا الموديل في ال à carreaux كيما هكا، ثاني فيه les couleurs خواتاتنا. كاين زيف حياتي هذا اللي جاي بالطول، كاين هذا الطرز تاع الرباطي، ياك الطرز الرباطي، هذا الطرز الرباطي ثاني فيه les couleurs ما شاء الله خواتاتنا. هذا الطرز تاع الرباطي، الكتان الشاش تاع المغرب. كاين هذا الموديل ثاني، راه كاين الطرز الفاسي هذا، ها ولا سلعه في الشبوب ما تلقاوهاش هنا في البلاد. راه كاين هذا الموديل اللي يجي carré، هذا فيه الاخر العدس وفيه تاع la perle dorée كيما راكم تشوفوا. فيه les couleurs، فيه خواتاتنا فيه 18 couleur كيما راكم تشوفوا، فيه 18 couleur، فيه 18 couleur. les modèles خواتاتنا كاع شابين، qualité ما نحكي لكمش عليها، راكم تعرفوا السلعة تاع المغرب كي تجي شابه. مرحبا بكم خواتاتنا. هذا الموديل غير نحل ونوريكم. bon دخلت هاد la pointe تاع الرشمه تاع فاس، هذه سموها الرشمه الفاسيه. هادو تاع المغرب فيهم les couleurs، فيها في ال vert، فيها في ال rose، فيها تاني في ال bleu، فيها في الموف، فيها في ال bleu، bleu ciel، bleu ciel.